ست سمر، انت شوكت تفهمين انه انا مرتبط ورايد اتزوجها حتى لو ضاربتني بواري؟ عفوا، ما فهمت قصدك. لا، فاهمه قصدي عيني، مثل ما اني فاهمك واعرفك كلش زين، تس تس. أنا ما أعرف أنت شنو تقصد، بس على ما يبدو أنت فاهم الموضوع غلط. يا ولي يا الحيه، اني شعري مشيب قد ما مرت علي سوالف بهاي الدنيا، عبريهن على غيري. لا جمال، أنت فاهم الموضوع غلط. أنا هنا بهاي المنطقة ترى ما عندي أي أحد غيركم، ولذلك أنا خابرتك، بس على ما يبدو أنت بالك بمكان ثاني تماما. أو لا، أنت يمكن لأن شفتني عايشة وحدي هنا وهيجي شوية مهتمة بنفسي قلت هاي بنية أكيد مو زينة وتدخل زلم على البيت، لا وبالحيلة همين. صدق يعني؟ لا، أنت فاهم الموضوع كلش غلط جمال، كلش غلط. look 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 look، ما افتهمنا منك شيء، تحاولين تختلفين علي، قاعدة لعبتي نفسي، ما ظل عندي.